تعالوا نحضر أنا وياكم سوا رز بنكهة البرتقال، وصفة زاكية ولذيذة لأوقات الجامعات. رز بخاري. أول إشي بنحضر مرق الدجاج. طنجرة فيها زيت، بننزل البهارات، لومي، قرنفل، قرفة، هيل، ورق غار، فلفل أسود. نحركهم منيح. بننزل الدجاج على جهة الجلد عشان يكسب لون. بنحط عليه ملح to taste. بصلين بنقصها من النص. بننزل مي غمرة الدجاج وبنتركه لحد ما يستوي الدجاج، ولحد ما يستوي بنبلش نجهز للرز. بصل بنفرمه فرمة ناعمة. حبتين برتقال بدنا ناخذ منهم القشر تاعهم وعصيرهم. نعصرهم منيح منيح منيح. عصير تاعنا جاهز، نحطه على جنب. جزر بنستعمل ال slicer. واستغلينا الفرصة ان احنا نستعمل ال slicer. صرت احكي نجهز كمان للسلطة. بدي خيار، تومة، نفرم الخيار على ال slicer. هيك الخيار جهز. لبن بعيار كوبين ونرش عليهم ملح، نحركهم منيح، بنهرس عليهم التومة. وننزل الخيار، تحريكة سريعة هيك جهزت على الثلاجة. هلا بنرجع نجهز الرز. طنجرة فيها زيت، بننزل عليها بديل مرق الدجاج، لومي، قرنفل، ورق غار وكمون، والبهارات المطحونة، قرفة، فلفل أسود، هيل، وبهارات السبعة. وزي ما عملنا مع الدجاج بنحرك البهارات عشان نصحيها، وننزل عليها البصل، بنحركهم لحد ما يتدبلوا. بس البصل يجهز عندي ويتبل، بنزل عليه الجزر وبنحركه لحد ما يتبل برضه. بعد ما يتبل بنزل عليه برش قشر البرتقال. وننزل عليه الرز المنقوع. بنحركهم منيح. وننزل عليهم مرق الدجاج. نتأكد انه الرز يكون غمرته، واذا احتجتوا بتقدروا تضيفوا عليه مي، ملح to taste. تحريكة خفيفة ومنغطيه. بعد ما جهز عنا وخزق وقرب يستوي، بننزل على زوايا الطنجرة عصير البرتقال وعلى نار هادية ونتركها شوي. هاي الخيار بلبن اللي عملناه، رز البخاري. أنا هون قليت الدجاج قلي، نزل عليه فستق أو اللوز حسب ما انتو تحبوا. إن شاء الله تعجبكم. رز بخاري.